سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم baume à lèvres à base de betterave. هاد الخطر جبت لكم à base de betterave، خاطر كاين يبعثوا لي قالوا لي حبينا نشوفوا la vidéo تاع ال betterave. Déjà درت la vidéo تاع colorant، وهاد الخطر à base de betterave. واش اللي قلنا؟ Toujours une cuillère à café، parce que هادي دير لنا هكذا وحده هانيك تاع فازلين، و une cuillère تاع l'huile de coco. واللي عندها الكبسول تاع vitamine E تقدر دير، واللي ما عندهاش عادي normal. هامليك ميلونجيهم هامليك. واش نزيد؟ ندير une cuillère à café كانيت تاع jus de betterave هامليك. Toujours يخي نقول لكم la couleur حنا اللي نتحكموا فيها. هامليك ندخلوه bien le jus هذاك هامليك. البنات كاين اللي يديروا في bain-marie، non ما ديروش، parce que le jus de betterave ما يدخلش مع l'huile de coco وال vaseline. Non, toujours هكذا en pommade. شوفوا يقولوا لكم les lèvres rosées. غير قلت لكم toujours العكر الفاسي ما كاش في الجزائر، malgré تلقاوه غالي يدير 1 مليون je sais pas، غالي بزاف. حنا نديروه بال betterave هاوليك. و chaque soir ديري sur tes lèvres مده تاع 3 ايام 4 ايام، les lèvres تاعك يولو rosées، même le matin يولو rosées. هاوليك البنات شوفوا هكذا. ما تنساوش باللي الفازلين ترطب كانت، l'huile de coco كانت nourrissante، وال betterave كانت. وحده بعثت لي قالت لي est-ce que نقدر هاك البنات ندير betterave وحدو هكذايا في les lèvres؟ قلتها بالاكي، parce que علاش ينشف لك. حنا درنا betterave باش يمد la couleur في عود عكر الفاسي. انا درنا هذا، شوفوا البنات ولا هكذا نحكمو. قلت لكم هكذا حكموها بلارة نعمروها هاذيك البنات. Après نحطو في الفريجيدير ساعة ولا زوج سوايع ولا ليلة كاملة كيما تحبوا، بعد ابليكيوها عادي. هاذيك البنات شوفوا. وعلاش نقول لكم غرفة تاع قهوة دير لكم هاذيك البنات. شوفوا شوفوا un baume à lèvres hydratant كاع en même temps. شوفوا كي نديرو على يدي، شوفوا هاذيك هكذا في الليل هكذا ابليكيوه هكذا مده 3 ايام 4 ايام، les lèvres تاعكم ياخذ la couleur يولو rosé، ومليح للصيف وجاي الصيف كانيت. هاوليك هذا هو. انا حاجة وحده بالاكو l'huile de coco vaseline ديرو في bain-marie، après ديرو le jus تاع ال betterave، parce que ما يدخلش فيه. Toujours ال betterave يقعد تحت الماء تاعو، والمادة هذه تنشف وحدها. Toujours تخدمو en pommade، ماشي كيما colorant اللي درتو la vidéo اللي فاتت. هاوليك من بعد واش ندير؟ هاوليك نغلقها ونحطها في الفريجيدير هكذا 2 heures ولا 1 heure تجمد، بعد ابليكيوها عادي. هاوليك ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo البنات. دوك نوريكم اللي قالت لي ندوبو الفازلين مع l'huile de coco. شوفوا البنات هاوليك مازالوا بالماء. هاوليك شوفوا الماء، هاك المادة هذه تاع l'huile de coco مع الفازلين هو هاوليك الماء تاعو. Non ما تذوبوش، خاطئ هاد l'astuce. L'astuce هي ديرها en pommade. OK البنات، ولا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime et abonnez باش يوصلكم كاع جديد. سلام.